بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا في القبة في la Croix، donc درنا montage cabine de douche accordéon 100% PVC italien. هادي خدمناها في transparente. Voilà، نوريكم كيف خرجت، هاي لك. Donc toujours la transparente تبين toujours la salle de bain واسعة. Voilà، la hauteur تاعها c'est 1m85. Voilà، donc هادو واش دارو؟ صوروا لنا، داروا لنا une photo la partie اللي حيديروا فيها الباب كيما هكذا، ومن بعد خداو لنا la mesure منا حتى لهنا شحال كاين، وتزيدو تطلعوا ب 1m85، تزيدو تاخدو la mesure منا حتى لهنا شحال كاين. Voilà، تبعتوهم لنا في الفايبر ب l'adresse، نديرو لكم le devis، ولا تفاهمنا نجو نمونطيو لكم. Voilà، donc شوفوا كيف خرجت ما شاء الله، surtout في ال gris خرجت شابه. Donc هذا c'est un couloir، شوفوا رايح شغل couloir، من بعد juste نافونسيو لقدام la douche جاية sur la droite. Voilà، un petit espace mais bien aménagé. Lavabo منا و la douche منا، ما شاء الله خرجت شابه. دوك نفتحوها تشوفوا l'espace à gagner. شوفوا يا ربي حاكمه واحد 40 سنتيمتر في ال côté منا، الباقي كاع espace libre. L'ouverture تقدروا ديروها كيما تحبوا، تحبوا ديروها donc هذا يولي من الجهة اللي من هيه l'ouverture تولي منا، ولا ديروها l'autre sens كيما راهي دركا. Donc toujours il faut respecter les normes، surtout واسمو les 15 سنتيمتر اللي قلت لكم في les côtés toujours يكونوا libres، كيما هنا ما كان والو في les côtés. ومن ال côté اللي منا شوفوا الطاقة جات juste. Donc toujours خلينا les 15 سنتيمتر، خلونا les 15 centimètres libres. Voilà، وكيما هنايا la douche italienne toujours تبعوا les normes، surtout على l'étanchéité. راني درت لكم des vidéos en في la chaîne YouTube، abonnez في la chaîne YouTube تلقاو كاع les vidéos، la méthode كيف ديرو douche italienne، la procédure à suivre من 1 حتى la fin. Voilà، donc surtout pour l'étanchéité واش من les produits اللي تستعملوه باش نيفيتيو les infiltrations تاع الماء للجيران تحت. والدرجة مليحة كي ديروها parce que surtout كي ما تكونش la pente مليحة ولا، donc toujours الماء يبقى لداخل. هادي c'est 100% PVC italien، c'est gagner de l'espace beaucoup plus. نغلقوها تعاودو تشوفوها. Voilà، c'est léger، c'est pratique، y a pas de risque واحد لو كان يطيح عليها ولا ما يصرا والو. Juste l'entretien برك، l'entretien au fur et à mesure des fois واحد ينيطوايها بالماء والايزيس، كي تجوزو لها بالماء والايزيس تولي جديدة double vie. Donc toujours l'entretien، كي نهضرو toujours l'entretien، لازم l'entretien. Voilà، تابعونا ان شاء الله في اسمو في اليوتيوب، abonnez في la chaîne، يخرج لكم كاع les vidéos، surtout les détails اللي نهضر عليهم. Des fois يديرو des erreurs باش الانسان ما يطيحش فيهم قبل ما يخدم la salle de bain تاعو. La jointure silicone و silicone colle transparent، les fixations في les côtés برك، ولتحت يجي غير silicone. Donc évitez de percer toujours le sol. علاه؟ Parce que يصراو التشقاق لتحتا، يكونوا les fissures، les fissures هذوك هما اللي يجوزو الماء. السلام عليكم، ان شاء الله نكونوا فدناكم la vidéo هذه. Abonnez toujours معنا في la chaîne YouTube. السلام عليكم. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا في بوسماعيل، درنا montage cabine de douche accordéon 100% PVC italien. Voilà، كي تشوفوا la vidéo ترماركيو بلي ماشي كيما الاخرين، هادي مونطيناها en biais هكذا. Voilà، parce que علاه le manque d'espace، وعنده ال sol اللي منا، le mur اللي منا جاي صغير، وحاب يربح l'espace شوية من هيه جهة la douche. Donc حنا واش درنا؟ جبنا la porte تاعنا جبناها شوية زايدة، ومن بعد هنايا بدينا نموديفيو حتى جات سوا سوا. وشنو juste un détail حبيت نقول لكم برك على حاجه، عسو toujours كي يبني ال maçon ما يديرش les fossés كاع. علاه؟ parce que كي يكون الحيط معوج، surtout كي يكون معوج ب 5 سنتيمتر كيما le cas هنايا، mais قدرنا نريكوبيريوه mais difficilement. Donc 5 سنتيمتر بزاف. لو كان 1 centimètre décalage normal، l'accordéon récupère ال fossé كاع. 1 سنتيمتر باك يقدر يلحق حتى ل 2 centimètres، mais 5 centimètres impossible. Voilà، donc on était obligé، parce que علاه؟ شوفوا واش يصرى باش تعرفوا le détail هذا. Donc كي نغلقوها شوفوا واش يصرى، من تحت تلحق ومن الفوق ما تلحقش. Donc on était obligé درنا له un autre، donc pièce واحدة اخرى، c'est l'aimant هذا. هو ما يندرش في salle de bain، يندر في la porte accordéon. درنا له هذا، voilà، هذا باش يشدها، باش كي يغلق. Voilà، شوفوا لو كان ما يدخلش مليح ما يركبش. Voilà، هذا هو ال problème اللي يصرى كي يكون ال décalage يكون كبير. Voilà، toujours عسو le fossé كاع، هذا هو ال plus important. هو يعني la douche تاعو راهي ملهاه، ما تلحقش الماء، ما يلحقش حتى لهنايا، mais toujours عسو ال fossé كاع. والارض تكون directe، يعني تكون surtout la partie اللي تمونطا فيها l'accordéon لازم يكون direct، donc ما يكونش، يكون niveau، يكون niveau. Voilà، نشوفوا راي السيد واش يقول، واش رايك؟ Ça va. Quand même درنا ال maximum. ال maximum. Donc ما هو ال fossé كار قد ما يكون ال fossé كار محسوب il est important، donc على حسب الحيط تاعك باش يكون. Voilà، exactement. Donc هو انت الحيط تاعك surtout لتحت لهيه اللي خارج بزاف، على هذيك راح لنا fossé كار تاع 5 centimètres، mais الحمد لله dans l'ensemble عجبتك. Ça va، الحمد لله. هاي très bien، بصحة ولا هنا. Voilà، donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos دخلوا la chaîne YouTube BS PVC et décoration، راكم تلقاو كاع les vidéos تما. Abonnez، يخرج لكم كاع les vidéos، justement juste surtout les détails هادو اللي نهضر عليهم. Voilà، السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا في هراوة، AADL تاع هراوة. Donc درنا montage cabine de douche accordéon 100% PVC italien، هادي في transparente. Donc قبل ما نبدا في نوريكم l'accordéon، نهضرو toujours على ال détail هذا اللي chaque fois نعاودوه، وان شاء الله les maçons يسمعوه ويشوفوه. نقولوا l'exemple درجه كيما هذا ودار درجه لهنا، donc c'est le sens contraire واش كنا نشوفو. Donc داروها ال côté اللي منا parce que la douche تاعو جاية من لهيه. Donc واش دار؟ دارو درجه لهنا. هنا quand même il a respecté شويه، هي normalement c'est 15 سنتيمتر، يخليها هكذا 15 سنتيمتر، ومنا زاد دخل شوية في الرخامه، donc ما خلاش les 15 centimètres. Donc دوكا الباب كي تجي تلحق لهنا تقدر تقيس. Voilà، donc on était obligé جبدنا شوية الكادر شوية لبرا. Voilà، heureusement فيه 4 centimètres. Donc toujours تريسبكتيو les 15 centimètres tout le long هكذا، وتطلع للفوق les 15 centimètres toujours ils sont libres. منا كيف كيف c'est la même chose، كيما هو الطاقة لهنايا juste juste. Donc الحمد لله ما جيناتش. Voilà، شوفوا la salle de bain صغيرة، donc ما عندوش حل واش يدير، ما يقدرش يدير des portes parce que يجينيوه. Donc il a préféré يدير l'accordéon، وهذا c'est l'accordéon c'est de qualité، produit italien، وما فيهش risque تاع التكسار، même si واحد يطيح عليه ولا ما يصرالو والو. Voilà، دوك نغلقوها. Donc هاي ليك منا ومنا. Voilà، هاي ليك كيف خرجت، من بعد تشوفوها sur photo خير تانيت. Voilà، هو طلع هنايا واحد 15 سنتيمتر على الارض ودار la douche italienne تاعو. هكذا دوك éviter كاع les infiltrations تاع الماء. و toujours تبعوا les vidéos تاعنا في la chaîne YouTube، abonnez فيها، يخرجوا لكم كاع les vidéos، même les détails كيفاش تخدم la douche italienne. Donc la procédure واش لازم تتبع surtout في l'étanchéité، هذاك هو الصح. و l'avantage c'est gagner de l'espace. Voilà، شوفوا l'espace اللي يبقى له كي تفتح les deux portes، même si حاب يغسل حاجة لداخل ولا même pour le nettoyage تانيت تجيه facile سهله. شوفوا هذا كاع espace libre. Donc يا ربي حاكمه واحد 30 سنتيمتر منا و 40 سنتيمتر منا، الباقي كاع libre. Donc كيما هاد الدرجة تقدروا ما ديروهاش parce que يتباعوا des chaises antidérapantes، donc ما يزلقوش. Donc تقدر تستعمل la chaise خير، déplacer ها كيما حبيت. Voilà، ويبقى لك l'espace. Donc toujours تبعونا في la chaîne YouTube BS PVC et décoration، راكم تلقاو كاع les vidéos لتما و les détails اللي الانسان لازم ي respecter هم. Voilà. نشوفو راي السيد، تنجمو نلقوها ونشوفو راي السيد واش يقول، est-ce que عجباتو ولا ما عجباتوش. واش رايك شيخ؟ الحمد لله، يعني صعبة. عجبتك؟ ما شاء الله. Donc واش كنت تشوف، واش شفتو في les photos في les vidéos كيف كيف واش شفتو لهنا؟ كيف كيف. Voilà، ما طولناش عليك. لا لا ما كاينش. جينا rapide. يعني يعطيكم الصحة خويا، بالصحة والهنا ان شاء الله. يعني خدمة نقية ولا نعطيكم الصحة. ربي يبارك، بارك الله فيك، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة نتايا. Voilà، donc كيما قلت لكم toujours abonnez في la chaîne YouTube BS PVC décoration ولا la page Facebook BS PVC et décoration. Les numéros تاعنا راكم تلقاوهم في la chaîne ولا في la page. Toujours les mesures تاع L، كيف تاخذوا les mesures تاع L. Donc منا حتى لهنا ومنا حتى لهنا، هذه هي la mesure اللي تعطوها لنا، تبعتوها لنا في ال Viber، l'adresse، donc la dimension، l'adresse، ونديرو لكم le devis. La hauteur c'est 1,85 m، c'est la norme هكذا تجي. السلام عليكم والى ملتقى ان شاء الله.